Bonjour mes amis, j'espère que vous allez bien. أهلا وسهلا بكم, مرحبا بكم في une autre nouvelle vidéo sur ma chaîne. Donc les amis, avant de commencer نبغي نقول لكم رمضان مبارك سعيد. يدخل عليكم بصحيحة وبسلامة باش كتمناو ان شاء الله. ودابا عاد نرجعوا لا فيديو. دونك لا فيديو ديال اليوم غادي تكون على لي ديتيرمينون اكسكلاماتيف كيف ما كتشوفوا في لو تيتر. دوكو سبق لينا وهضرنا على لي زوتر ديتيرمينون اللي هما déterminants articles, les déterminants possessifs, les déterminants démonstratifs et les déterminants interrogatifs. هادو كاملين هضرنا عليهم. كل déterminant هضرنا عليه ابار زعما في اون فيديو اللي شرحتهم مزيان. اللي مازال ما شافهمش يرجع لي فيديو يشوفهم، راه داكشي غادي اونشيني كيف ما كنقول لكم ديما. وصافي. دونك اليوم ان شاء الله جا الوقت ديال لو ديرنيي تيب في لي ديتيرمينون، غادي يكون هو اخر تيب باش نمشيو لدوطخ كور. دوكو ما بقى لكم غير توجدوا تفيصلاتكم، نبداو على بركه الله. فوالا، دونك لو مو اللي عندنا جديد هنايا واللي خصنا نعرفو هو لو مو اكسكلاماتيف. ديتيرمينون ديجا شارحينو في لي زوطخ فيديو، داكشي باش كنقول لكم راه داكشي غادي اونشيني فيديو عنده علاقه بالاخر. دوكو خاص ضروري تشوفوه باش تفهموا اكثر. فوالا، دونك اكسكلاماتيف هو لو مو اللي عندنا حنا جديد في هاد لو تيب ديال ديتيرمينون. اكسكلاماتيف جايه من لو نون اكسكلاماسيون. ça veut dire quoi exclamation؟ نزيدو نشرحوها ونبسطوها اكثر. le fait d'exclamer ou la exclamation هي c'est le fait d'exprimer un sentiment ou bien une émotion. ça veut dire quoi؟ شفتي شي حاجه وندهشتي بها، سوربري، دونك اندهشتي بها ولا فرحتي بها ولا، دونك في داك الساعه غادي تستعمل ان ديتيرمينون اكسكلاماتيف. خفتي منها ولا شي حاجه، دونك اي حاجه فيها ان سنتيمون، فيها شي تعبير سوا ولا احساس، في داك الساعه كنكونوا كنستعملوا لي ديتيرمينون اكسكلاماتيف. دونك دابا كنظن اننا نكونوا زعما متفاهمين. نمشيو كيف ما كتشوفوا باش تعرفوا لي تيب اللي كاينين ديال لي ديتيرمينون اكسكلاماتيف. هما ils sont en nombre de 4، كاينين 4. كال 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 كال. كيف ما كتلاحظوا معايا لا ميم برونونسياسيون sauf l'orthographe qui est différent. غير في l'orthographe اللي مبدل، غير في الكتابه اللي مبدل. والحاجه اللي غادي تكون كاين واحد شي حاجه اون كومون، واحد التشابه ما بين هاد لا فيديو لا فيديو اللي كانت قبل اللي كتهضر على لي ديتيرمينون انتروغاتيف. اللي باقي عاقل معايا غادي يقول لي وراه كاينين نفس لي ديتيرمينون. ايه نفس لي ديتيرمينون، صوف كو التركيبه في لافراز كتكون مختلفه. اي والتعبير ديالنا داكشي اللي بغينا نقصدو فاش كنستعملو ديتيرمينون اكسكلاماتيف سي با لا ميم شوز فاش كنستعملو ان ديتيرمينون انتروغاتيف. فاش كنكونو كنستعملو ان ديتيرمينون انتروغاتيف كنطرحو سؤال. فاش كنجيو نستعملو لي ديتيرمينون اكسكلاماتيف كنكونو كنتعجبو من شي حاجه. اكسكلاماسيون كنعبروا على واحد لو سونتيمون، واحد الاحساس ديالنا او ايموسيون. فوالا هذه لا ديفيرونس. وواحد لو بوين ديكسكلاماسيون غادي تكون في لا فين د لا فراز. او كونترير في لي ديتيرمينون انتروغاتيف كنلقاو ان بوين دانتيروغاسيون. اون اي داكور. اي فوالا، دونك نبداو بلو بروميير ديتيرمينون اكسكلاماتيف اللي هو كال كولون يو او ال. فوالا، دونك هاد لو ديتيرمينون اكسكلاماتيف جينا هنا حطيت لكم ان اكزامبل. quel beau climat, quel beau climat. دونك quel beau climat quel beau climat. انا هنا فاش كنهضر الا كتلاحظوا ما كنطرحش السؤال، ما كنقولش quel beau climat، ما كنطرحش السؤال. انا هنايا كنتعجب فرحانه بلو كليما اللي كاين زوين. الكليما هو الجو. كاين بو كليما، انا الصباح فقت ولقيت الجو مشمش وعجبني الحال وكنقول واو كاين بو كليما. دونك انا فرحانه وعجبني الحال. شي حاجه سي ان سونتيمون، اون ايموسيون. كاين بدينا بكولون لا ماجوسكول بيان سور وسالينا بان بوين ديكسكلاماسيون كيف ما كتشوف. دابا السؤال مطروح هو علاش استعملنا كال هادي وما استعملناش لي زوطخ. هنا غادي نشرحو. دونك لو مو اللي حنايا اللي حنايا كان من جهتو لو سنتيمون هو لو مو كليما.
climat خصنا نشوفو le genre ديالو et le nombre. Donc son genre c'est un nom اللي هو masculin et le nombre c'est un nom singulier مفرد مذكر مفرد. داكشي باش استعملت معاه le déterminant exclamatif quel avec un seul L. Voilà mes amis. Donc quel كتستعمل مع les mots اللي هما masculin والحاجه اللي مهمه اكثر هي انهم يكونوا singulier. دونك هادو جوج ديال لي كريتير اللي كنشوفوهم في داك لو مو climat. Climat, c'est un nom masculin singulier, donc on va utiliser le déterminant exclamatif quel كيف ما كتشوفوا معايا. نمشيو دابا le deuxième déterminant exclamatif اللي هو quel avec deux LE. Culon U, E, deux LE. L'exemple. Quelle joie de te rencontre. Quelle joie de te rencontre. Par exemple, نشرح لكم. Exemple. دازت فتره وما تلاقيتيش واحد صاحبك ولا واحد الصديق ديالك ولا واحد الصديقه ديالك وانا فاش تلاقيت صديقتي فرحت كيل جوا دو تو رونكونتر شحال انا زعما فرحان كم هي الفرحه بلقياك كيل جوا دو تو رونكونتر فرحت ملي شفتك فاش تلاقيتك فوالا دونك هنا كنعبر على ان سنتيمون تجاه داك لا بيرسون اي دونك كيل خصني نشوف انا علاش كنعبر على الفرحه دونك الفرحه هي لا جوا سي ان نون اللي هو فيمينين سينغولير. نزيدو نتاكدوا هذاك لو مو لا جوا اللي حنايا هضرنا عليه في لا فراز ولا اللي عبرنا عليه هذاك لو سنتيمون اللي عبرنا عليه حنايا في هاد لا فراز خصنا نشوفوا لو نومبر اي لو جونغ ديالو. فوالا دونك لو نومبر اي لو جونغ. Le genre, c'est un nom féminin et le nombre, c'est un nom singulier. مؤنث مفرد. La joie. الفرحة. داكشي باش استعملنا معاه le déterminant exclamatif quel avec culon U, E, deux L, E. Ou bien sûr, احترمت الخاصية ديال une phrase exclamative اللي فيها un déterminant exclamatif بديت بلا ماجيسكول كولون وساليت بان بوين ديكسكلاماسيون كيف ما كتشوفوا علامه الاستفهام علامه تعجب كيف ما كتشوفوا في ليكزامبل. هنايا نقدروا نقولوا بلا كيل كتستعمل مع لي نون اللي هما مؤنث مفرد فيمينين سينغولير. نمشيو دابا لو troisième déterminant exclamatif اللي هو quel avec S. Voilà. Quel avec S. Culon U, E, L, S. هادي هي لو ديتيرمينون الاول تيتشابهوا بيناتهم sauf que هاد لو ديتيرمينون لو troisième déterminant فيه لا مارك دو بلوريال اللي هي الاس زايده فيه الاس. لا مارك دو بلوريال زعما العلامه اللي كتبين لنا ان هاد لو نون ولا هاد لو ديتيرمينون راه اون بلوريال في الجمع. فوالا دونك ليكزامبل quel drôle film. quel drôle film. انا باغ اكزومبل جالسين في السينما كنتفرجوا في ان فيلم وديري شي فيلم كيضحك وقلت لكم انا واو كيل drôle film زعما هاد لو فيلم كيضحك كيل drôle film. بيان سور انا هنايا كيف ما كتشوفوا كيل افيك اس في لا فين drôle avec اس في لا فين et film avec اس في لا فين. افلام مضحكه افلام كتضحك دونك هنايا كلشي اون بلوريال داكشي باش استعملت انا هاد كيل اللي افيك اس بلا مارك دو بلوريال باش تمشي حيت كيكون لاكور اون جونغ اي اون نومبر ديما في لي ديتيرمينون تطابق ما بين لو نوم auquel il se rapporte هذاك لو ديتيرمينون et le déterminant en genre et en nombre. En genre c'est-à-dire الا كان هذا ماسكولين حتى الاخر خصو يكون ماسكولين هذا فيمينان حتى الاخر خصو يكون فيمينان. سينو في لا مارك دو بلوريال ولا لا مارك دو سينغولير في لو نومبر الا كان هذا سينغولير حتى الاخر سينغولير ولا كان هذا بلوريال حتى الاخر خصو يكون بلوريال. اون اي داكور. دابا السؤال المطروح هو فين هو لو مو اللي حنايا عبرنا عليه في هاد لا فراز. سي لو مو فيلم هذاك لو نون فيلم خصنا نشوفوا لو جونغ اي لو نومبر ديالو.
دونك كنقولوا ان فيلم ou bien le film. donc le film ولا un film c'est un nom اللي هو bravo mes amis, c'est un nom اللي هو masculin. bravo masculin singulier حيت قلت un film. donc هنا كتشوفوا la marque S, la marque du pluriel S في la fin زايدين S. donc هادي غادي ديروا في بالكم بلا هذاك ان فيلم، ولكن هنايا دابا لي فيلم كاين بزاف ديال لي فيلم دونك اون بلوريال. فوالا دونك فيلم هنايا لو جونغ ديالو ماسكولين كيف ما كتشوفوا اي لو نومبر سي ان نون اون بلوريال. دونك ماسكولين بلوريال مذكر جمع. داكشي باش استعملت معاه لو troisième déterminant exclamatif quel avec culant U E L S. on est d'accord. donc كنبقى لينا لو dernier déterminant exclamatif اللي هو quel avec culant U E 2 L E S. حتى هادي غتقولوا لي كتشابه مع لو دوزيام déterminant exclamatif وغادي نقول لكم عندكم الحق sauf que زايده la marque du pluriel S. et voilà donc l'exemple اللي عندنا quelles belles histoires, quelles belles histoires. سمعتوا ولا شفنا شي قصص وعجبوكم قصص زوينه دونك غادي نقولوا كيل بيل زيستوار. هنايا لا ميم شوز دونك حنايا احترمنا القواعد ديال اون فراز اكسكلاماتيف. بدينا بلا ماجيسكول كولون وسالينا بان بوين ديكسكلاماسيون دونك سي جوست لا فورم ديال لا فراز صحيحه، الشكل ديال لا فراس كيفاش كتكتب راه صحيح. دونك الحاجه الثانيه غادي تسولوا ونقولوا علاش استعملنا لو ديتيرمينون هذا وما استعملناش واحد اخر. هنا باش نجاوبوا على هذا السؤال اوتوماتيكمون خصنا نسولوا على لو نون اللي حنا درنا على قبلو هاد لو ديتيرمينون. دونك لو نون اللي درنا حنا على قبلو هاد لو ديتيرمينون هو لو مو histoire. histoire quelle belle histoire. histoire هي القصص وبال هي زوينه، هادوك لي زيستوار زوينين بيان سور هذاك سي لادجيكتيف حتى بال داك لو نون اللي هو ديالو اللي كيعرفوا اللي كينعتو هو لادجيكتيف. فوالا دونك histoire هنايا خصنا نعرفوا لو جونغ ديالها اي لو نومبر. اول حاجه نشدو لو نون ونشوفوا السينغولير ديالو. histoire هادي راه avec s في la fin donc هادي en pluriel. حنا نشوفوا السينغولير ديالو باش نعرفوا لو جونغ. حنا كنقولوا une histoire l'histoire une histoire ما كنقولوش un histoire c'est faux un histoire c'est faux donc كنقولوا une histoire قصة راه هي féminin le genre féminin et le nombre c'est en pluriel علاش حيت في la fin كاينه s. متفاهمين؟ دونك هنا هذاك الشيء علاش حنا استعملنا معاها لو ديتيرمينون اكسكلاماتيف الرابع اللي هو كولون يو او دو زيل او اس. كيل بيل زيستوار. لحد هنا كنتمنى زعما تكونوا فهمتوا. سينون اللي ما فهمش يدير بوز ويعاود هاد لي زيكزامبل ils sont très simples. كنظن انكم زعما غتفهموهم sauf que الانسان يركز شويه وصافي. فوالا دونك هنايا غادي نشرح لكم اكثر اولا كوم ريزومي نفهموا بالضبط شنو كاين. درت لكم هنايا ان بتي طابلو اللي كيجمع لو كور ولا هاد لا لوسون ديال الديبي ديال لا فيديو. دونك عندنا لي ديتيرمينون قلنا كاينين اون نومبر دو 4 كاينين 4 هما اللي مكتوبين بالاحمر في لا كولون الاولى. ثاني حاجه اللي خصنا نعرفوا لو جونغ. ثالث حاجه لو نومبر. هنا فاش كنقول لكم لو جونغ اي لو نومبر سيتادير هذاك التطابق اولا داك لاكور اللي كيكون ما بين لو ديتيرمينون ou le nom avec auquel il se rapporte. دونك هذاك لو ديتيرمينون مع لو نون اللي كيجي معاه ولا اللي كيتبعو ولا اللي حنا هضرين عليه في لافراس اللي على قبلو حنايا on exprime un sentiment ou bien l'émotion. دونك لو ديتيرمينون عندنا كال كولون يو او ال هذا كيجي مع لي نون اللي هما ماسكولين سينغولير حيت هو بيدو
c'est un déterminant masculin singulier. Le deuxième type quel masculin pluriel كيجي مع les noms اللي هما masculin pluriel quel avec culon U de L UE de L E كيجيو مع les noms اللي هما féminin singulier حيت هو c'est un déterminant les féminin singulier et le dernier pardon déterminant هو quel avec culon U E de L E S هذا كيمشي مع les noms اللي هما féminin pluriel c'est-à-dire حتى هو c'est un déterminant les féminin pluriel مؤنث جمع on est d'accord donc من بعد حاجة أخرى اللي خصكم ديروها كوم نوسيون فراسكم c'est que les déterminants exclamatifs كنجيو pour exprimer un sentiment ou une émotion un sentiment هو إحساس نعبر على واحد الشعور ولا واحد الإحساس حاجة أخرى سي كو كنبداو لا فراز بلا ماجوسكول وكنساليو بلو بوين ديكسكلاماسيون بعلامة التعجب وكنبداوها بالحرف كبير بلا ماجوسكول وثالث حاجة هو لاكور اون جونغ اي اون نومبر التطابق والتشابه والتطابق بالاحرى زعما التطابق اللي كيكون ما بين لو نون اوكيل il se rapporte هذاك لو ديتيرمينون علاش درنا داك لو ديتيرمينون كيكون التطابق بيناتهم اون جونغ اي اون نومبر إذا كان هذا ماسكولين تا الآخر ماسكولين هذا فيمينان الآخر فيمينان هذا سينغولي الآخر سينغولي هذا بلوريال تا الآخر كيكون بلوريال حتى هنا كنتمنى أنكم تكونوا فهمتوا زعما لو كور دوجوردي سينون ابار هادشي ما تنساوش تخليو ليا كومونتير زوين تبارطاجيو مع صحابكم باش تعمل فائده كيف ما كنقولوا ديما تخليو ليا لي لايك و رمضان مبارك سعيد مرة أخرى.